نمت وتتابع سنابات. الزبدة جلسة وشاي وعرق. لا شاي ولا جلسة يا رجل، هكيتونا وما بعرفين تشبون الحطب، ما ادري تشبون الاسود. على كيفكم بعرفين. ما عليك ما عليك ما عليك بس انت لو تصحصح امورك. طيب هذا جاي العمدة الحين بالطريق. يلا يا مرحبا يا وسهلا. قام وصل العمدة. قام يلا ما شفت عجاجفة؟ لا والله ما ادري ذا شنو؟ يقول بدري ذا قاطو. اشو ان كلايمر داخل الغرفة. طبعا خليت كلايمر داخل لان البسمي يخاف من كلايمر. يا سلام. لازم ينغسل الشاهي قبل ما تحطه هنا عشان الطعم هذا. حلو. تو يسولف. اي عادي جدا ترى. قاعد يطالع سنابات مساء ونام. طبعا الحين ترى هو صاحي مو بنايم والله. عادي يدخل معاك في السالفة الحين. سأله سؤال ويجاوبك على طول. سأله. ما ادري شو المباراة الساعة كم بكرة يا البسمي؟ الساعة كم المباراة بكرة؟ الساعة 10. بإذن الله فايزين. مع انه ما في امل نفوز بس يعني. الهلال ومدريد الساعة 10. يفوز الهلال والله العظيم رحين بيموت لو فاز الهلال. ليش اموت ماني بنصراوي ترى انا عادي خليه يفوز. شوف بسرعة يا ابو محمد والله. يا البسمي ما له شغل الله يوفق. ترى انا مدريدي اشجع مدريد انا احب مدريد. اي من زمان. ما تشوفني انا شوي الحين ضبطت العلاقة مع النصراويين بعد ما جاء رونالدو عندهم. فهمت الحين عرفت اللي قمت اتابع مباريات النصر. ولا ترى يعني عادي بس يفوز الهلال خير وبركة. بس انت تدري انه صعب الموضوع. لا يعني. بس المباراة فيها حسبة ثانية بكره. ما عليه لا يعني انا ما اقدر اتكلم والله. يعني احنا نيامك. عادي شوف العيد ضحك عطى دقيقة كذا ينام. يعطيها وضعية توفير الطاقة. ايه ها شوف 2 قوري العمدة والقوري حقي محمد. تفضل حبيبي. لا هذا مو بدي اشتهي انا والله. عطى اسوي لك ما مشكلة. نسوي لك كرك اجل. نسوي لك كرك محمد تكفى. يلا هذا النعناع اوكي وهذا الكرك بعد شوي وهذا الشاهي. بسمي الامور طيبة ما عليك. شو اللي تبي؟ كرك ونعناع وشاهي. اذا تبي بعد اشياء ثانية ترى ما في مشكلة. زهورات ينسون ما عندك مشكلة. متى شوف نوم ما في فايدة. والله تصدق العمدة احس اني يعني تحمست اني افتح محل. ايش رايك؟ اي والله شغلك مرتب. اي والله ودي انه خلاص يعني الريحة وكذا جاية مخلوق. 10 دقائق نروح عند هناك دور السفينة في فود تركات هناك واقفين نصفط ونبيع كرك وشاهي ونعناع وحركات. يا سلام بس ضبط النعناع. ها البسمي يلا كرك ولا شوي. عطا يا سلام. رحيم لو خلاه يهجم يعض. من هو؟ كلايمر. يطاقفك بس. صدق وتحدوك والله ما يطاق. يسوي لك كهرب في الجسم. شوف فك كانت. من هو؟ تحلف؟ اي يسوي لك كهرب في الجسم بس. شفت فكه؟ اي لا صدق والله ما امزح وياك والله العظيم. فكه كبير. والله انفك عليك البسمي. عرف الكلب انا والله لا يسويك صلبه. صدق والله. اي والله
لو يقولون لا ما يعض يقولون. شفت اللي يعض يبهدل هذا. صدق والله. بس شايب. والله ترى شايب صدق. كلايمر شايب. لا كلايمر. اللياقة عالية ما تفرق. يا سلام شغل الكرك. سلام. ويل فشل المشروع. فشل المشروع فاشل. انا بنودي الطاولة عند دور السفينة. والله تشرب كرك غير طبيعي. لا والله لا بس ترى انا مزود المويه. اي والله. ما عليه المويه خلها معلش ما في مشكله. علي يلا شوي ونخليك تتذوق. اخذ غفوه انت وما عليك. بعد الغفوه تشرب كرك قسما بالله ما ضقته في حياتك. بعد شوي تلقانا. مستغرب انت صح العوده؟ ها؟ لا مو معقوله ما ادري هيك. تخيل انا اضحك. شفت لانه ما جاي يسولف معاك وينام عادي جدا. والمشكله انه مو نايم يشخر. شوف اللي كذا ترى تستانس تطلع معاهم. تعرف والله يعطيك كثير يعطيك مساحه بينك وبين نفسك. الو مو واحد يقعد ناشب لك. بقى يموت رحيم والله. ليه؟ سوى فيني مقلب في البيت ذيك اليوم. بقى يموت والله في السيل. ايش دخل؟ انا باخذ المزرعه باخذ بعدين شو اسمه الحلال اللي هنا. نص الحلال مسجل ترى باسمي عنده وصيه. ايش فيكم انت؟ كيفك انت امك نص الحلال؟ امك انا اللي انا قريب هنا. انا تدري بعطيك حتى جحيشه مع الماء. انا اول ما متنازل عنهم. ها؟ متنازل عنهم انا. ليه؟ الحمير. اي يا اخي لا تقول حمير. تدري الحمير سالفتهم سالفه ذيلي. تدري قعدنا ننتظر الحمار ساعه على ما نكلم راعي الحمار. اي والله خلاص مسكت الا اشتري جحيشه. قسم بالله تخيل وقعدنا عند السياره راعي الحمار يمكن تقريبا ساعه كامله. اي والله نستنى وننتظر جاء. لا ويش اخوك؟ طبعا والله راعيهم قطيفي طبعا. لا ويش اخوك ويش فيه؟ قال رحيم لو سمحت بتبيع الحمير. قال الحسا فيها حمير واجد انت بتشتري الحمير ذي؟ قال اي والله عجبوني يلا خذ لك عاد. اي والله ما عجب ولا الحمير. ما عجب ولا الحمير. افلام اقول لك عليه طبعا. زين استوى الكرك ترى جهز. يلا جهز الكرك يا البسمي. يا سلام يا سلام. عطنا رايك كرك العمده. ايش رايك؟ لذيذ صح؟ صح؟ تمام ان شاء الله. اوكي. الله يابا جميل والله صدق. لا والله اي والله جميل. عفا عليك. بعد باقي الشاهي وباقي النعناع. والله هذا اللي يصلح ويانا في شو اسمه في تبوك. ما يابا محمد بر جو بحر كل شيء يمشي. يلا بس. طيب نبي نروح رحله قبل نهايه الشتاء. وين تبي تروح؟ اي والله اي مكان تبوك حايل قصيم اي مكان. والله خوش جدول صراحه مقضينها نقع على القوارب. يلا هذا المشروع الجديد. لا والله ترى انا قاعد افكر اني انا اخذ سياره ابيع الوانيت بس. حلو. واخذ سياره دبل ولازم سفره والله. خل نركب لك دبل بس على الونيت هذا. اسمع مني وخلاص امورك تمام. يركب دبل. اي فكره ذي تصدق. نعم يركب دبل. نركب دبل عليه. ترهيم. ايه لان ماكينته ما شاء الله ترى فيه ليش؟ ماكينته نظيفه والله ما شاء لو الله. بيفرط فيه انا شريته بس انا ابي له الخير. والله جربت الثانيه انت؟
الله. الصوت ده تدري ايش ناقصه اليوم ده؟ ناقصه صوت شلال مويه. سهل والله كان عندي ترى هنا، انا كنت حاط شلال ترى اموت في صوت كذا المويه شفت ذا؟ الانترلوك ذا ايه ضبط منهم على الجوانب، ايه بعدين جبس فوقهم حلو، في النص تحط لك موتور حق الحواض، حلو تحط الماي يصير يسحب ماي ويرجع يصبه من فوق. كل هذول مغطيهم الجبس. حلو. تحت الجبس خياش شلون سويت نافوره اسوي يدويه. لك نافوره شلال. اجل بكره نسويها، والله جد بكره بسويها، لاني ابي اجلس كذا واسمع الصوت ذا. طبعا لحالي يعني بجلس مع اهل اجواء الطيبه. الله. عجاد ايش فيه؟ طلع قام لي ينحوش والله، قام فاضيين افلام احنا، قام. اي تعال داخل تعال. عجاج. شاشاق الله. ترى ده حلمان ترى. شاشة عجاج. انا لله. انا بعد تعال ارجع عجاج، الله يرحم والديك. ارجع يلا، راح ارقد، لا تسهر. راح لازم اسكر باب الجراج، لازم يقول لا تسهر. ولد تعال يلا تعال، بسكر عليك انت. تعال نمزح تعال يلا ادخل يلا، روح داخل يلا. عجاد تعال قهوة تعال. سأل فوضى سأل فوضى يا ابو محمد، سأل فوضى. عطنا كرك. حيوان رايح حيوان جاي. يا عجاج تعال عطنا كرك. صب له كرك. يا ايش تبي انت؟ قهوي طيواج ثقيل. عجاج عجاج تعال بس اقول عطني اياه خلني متضايق ترى عجاج. ايش تبي؟ خلنا قلبه طربوش. لا متضايق. سمعت صوته؟ اي مسكين تعبان لا والله. صدره. لا هذا صوت هذا ما صوت. شاء الله كبر خلاص. إيه. ما دام قام يطلع الصوت خلاص. إيه لا من اول هو يطلع صوت. صحيح؟ اي والله. في عندي الثانية بعد طلع صوت ليكون ذكر. طيب هذا عندك من زمان ما طلع صوت. بايخ. شوف يتمخطر. عجاج. شيك سولف وياه. ما شاء الله. بسمي عجاج وراك. صدق والله. اي والله. ما شاء الله. وش؟ لا جالس عندك، يبي راسك، يبي ينقد راسك. شمشي انصراف. مشى الحالة. يلا محمد شو الحلاقة يعني. شو؟ جيب والله حط لك قطعة. وش؟ ايش تبي انت بحولك اهو. ما شاء الله. بسمي لا والله. عجاج وراك. لا تروحين والله صدق والله الموضوع. وخر في ذي بتافل علينا. قام يا البسمي قام. خلاص
خلاص الحين وقت رقاج فيك ما شاء الله. قاعد ترى والله قاعد تستنشق ثاني اكسيد الكربون، دخنه. لا ما عليك الامور طيب. اي والله ما عليك، صحيح تتحمل انت كل شيء. مستغرب مستغرب. مستغرب من الصوت. شو تقول عمده؟ شو تقول؟ اقول بمشي هذه طاردة ذي خلاص بعد. لا والله المشكلة ان انا بعد سكت عشان هو ياخذ راحته، فهمت؟ الشراب انشق. ليش؟ من هذه الحرارة ما شاء الله. اي والله طول الجلسة وكل ما سولفنا سالفة كل ما زاد في الشخير. ما كلايمر انت كلايمر مستغرب. يلا ما اقول لك يسمع البسمة هناك يتنرفز علي انا ما ادري ليش. اي اشوف. ها شو الوضع؟ اسمع صوت الضفادع، صوت الضفادع. ما ادري شو اللي جاء قام يغرد. الجماعة مشوا. اسمع ما شاء الله. جالس افكر افتح بث. اي والله ودي افتح بث كذا ساعة. ايش رايكم؟ من زمان والله ما فتحت بث. يا اخي حلو صوت. ها كلايمر شو الوضع؟ نفتح بث؟ يلا نفتح بث. ها كلايمر يلا خلصنا بث. يلا البيت يلا لكيفك تصعد فوق. يلا داخل تعال. فيك ولا ما تبي تمشي؟ يلا خلينا نشيل الأغراض نطفي الأنوار ونروح البيت.